بغيتو شي ماكينة كتخرج لكم قهوة معتبره؟ مرحبا بكم. كاين l'express، machine à capsules و machine filtre. L'express احسن اختيار ديال الذواقه ديال القهوه، كتصاوب قهوة حبوب ولا قهوة مطحونه وكتجي بنينه بحال اللي كتشربوا على برا. كاينه semi-automatique اللي كتخليك تختار بدقة كاع les étapes باش توجد القهوة ديالك، وكاينه l'automatique اللي كتخدم غير ببوطونه وحده، وفيها des machines professionnelles اللي تيجيو ب des tuyaux ديال la vapeur، واللي كيخليكم تقادوا latte، cappuccino، macchiato واللي جا على بالكم. ولا كنتو بزاف في الدار خاصكم على الاقل تاخذوا une machine فيها deux becs باش تكونوا متاكدين بان دير لكم جوج كيسان دقه واحده. machine à capsules و dosette باش تمتع خف زربن اسبريسو ولا شي allongé بنان des goûts différents. Cafetière à filtre la classique كتقاد القهوة المطحونه بكمية كبيرة وبنينه. بغيتو la machine ديالكم ديال القهوة تطول معكم وخصوصا المذاق يبقى بنين، عليكم باربعة ديال الحوايج: l'entretien ديال كاع les pièces و surtout réservoir ديال الماء. Une machine فيها option filtre ديال الماء surtout بالنسبة لل cafetière expresso. Détartrage كل شهر ولا 3 شهور، تخويو ال réservoir ديال الكافي ورا كل استعمال. وانتم دابا اللي وليتو des experts، مرحبا بكم عندنا في مرجان.